يعملوا، مش عايزين هم احرار يعني، محدش يقدر يتكلم في ايوه ده. انا بتكلم لو حد غير الجزيره عمل الحركه دي كانت الدنيا مش هتسقط يعني. نعم اتفضل. معاك اللي هو صفيه رئيس البعثه. نعم. الو سياده اللواء صفيه، الحمد لله على السلامه يا فندم. الله يخليك، ربنا يخليك. طمنا اخبار البعثه والاحداث اللي بتثير القلق كل لحظه، واطلاق النار على اتوبيس الفريق التجولي. هل احنا بعاد قوي عن الفريق التجولي يا فندم؟ احنا بعاد خالص. احنا بعاد. طيب هل الحادث ده بيؤثر على البطوله؟ هل في بعض الكلام عن التاجيل او عن انسحاب بعض الفرق، ولا الامور بتسير بشكل طبيعي؟ والله في كلام كده كابتن احمد، لكن كلام مش مؤكد يعني. انا شخصيا ما قريتوش يعني. كلام ايه؟ هو في كلام كده بيتقال كده يعني، انه في تاجيل. بس ما اعتقدش طبعا ان هيتم كده يعني. انه في تاجيل؟ لا ما اعتقدش. يعني مين اللي بيردد كلام ده يعني؟ هل المسؤولين ولا اقوال كده يعني متواتره وخلاص؟ لا، اقوال متناثره بس ملهاش مصدر اساسي يا كابتن احمد. طيب هل المنتخب التجولي بعد هذا الحادث اتمرن، نزل الملعب، نزل التمرين؟ في الملعب. نزل الملعب وشفناه في قناه الجزيره، نزل الملعب. هل في لعيبه مثلا من الاقوال المتناثره سمعتوا انه في لعيبه في حاله خطر، ولا اللعيبه سلام والمشكله كلها كانت في وفاه سائق الاتوبيس؟ هو سائق الاتوبيس وتعوروا اللي هي الاصابات الخفيفه ديت، لكن ما فيش حاجه مؤثره غير ان هم نزلوا التمرين اهو. طيب طمني عن بعثتنا، فرقتنا. الفندق قالوا ان الفندق متواضع شويه، لكن احيانا حراره الاستقبال او طيبه الناس بتغطي ضعف الامكانيات سياده اللواء. والله هو كان في شويه متاعب في اجراءات الدخول انجولا. نعم. الريتم بطيء جدا في انهاء جوازات السفر وكده. في تحميل الشنط والحاجات دي، اجراءاتهم بطيئه شويه يعني. اللغه طبعا ما بيتكلموش انجليزي خالص، او كله برتغالي. نعم. فبرضه اسلوب التفاهم صعب، بياخد وقت معانا شويه. لكن الحمد لله يعني تعبنا بس الحمد لله الامور استقرت واللعيبه خدت راحتها. ونزلت التمرين النهارده تمرين كويس لمده ساعه، والحمد لله يعني. طمني على الاكل. احنا معانا طباخ يا فندم، هو اللي بيقوم بعمليات الطبخ كلها؟ ابتدى واشتغل في وجبه الغداء واشتغل دلوقتي. والامور ماشيه تمام، ما فيش شكوى في الموضوع الاداري ده يعني. ما فيش مشاكل في الاكل، ما فيش مشاكل في النوم، ما فيش مشاكل في ملاعب التدريب؟ لا خالص. يعني قد تكون الامكانيات متواضعه لكن على قد حالهم، ما فيش مشاكل يعني. احنا بنظبط نفسينا على الامكانيات دي عشان ما فيش غيرها. فلازم نظبط نفسنا على كده يعني. صحيح، لكن اللي ما فيش اصابات، ما فيش ازمات، الدنيا ماشيه كويسه. لا خالص. ماشيه كلها كابتن احمد كويسه جدا، واللعيبه كويسه جدا، ويعني ماشيين تمام، مش مشاكل خالص. شكرا سياده اللواء صفي الدين بسيوني، رئيس بعثه منتخبنا الوطني في انجولا. خلينا نروح للزميل طارق رمضان، يبدو ان لديه جديد في موضوع البث الفضائي او البث الارضي بقى، خلاص ما بقاش بث فضائي، وقصه اذاعه المباريات ال10 مباريات، والتي رفضت قناه الجزيره العرض المقدم من التلفزيون المصري، وتمسكت بمبلغ 10 مليون دولار، لكن الحكومه المصريه قالت ان هناك اولويات لهذا يعني المبلغ. هناك الصحة، هناك التعليم، هناك المدارس، يعني هناك أحداث كثيرة جدا تكون أهم وأشمل وأعم من مشاهدة المباريات. نسمع من طارق الجديد. مساء الخير يا طارق. مساء الخير يا ابو الكباتن، وزي ما حضرتك قلت بالظبط هناك أولويات وهناك أشياء كثيرة في مصر تحتاج هذا المبلغ، لكن أنا أقول لحضرتك أن التعنت الجزيرة أنها بالفعل عايزة تطرح 300,000 كارت في مصر من جهتها هي، يعني هي اللي توزعها بعيدا عن شركة CNE اللي هي بتوزع القنوات الفضائية ومسؤولة عن هذه الكروت. وبالتالي هو تعنت جزيري أكتر لأنها بكده بتخالف كل العقود الموقعة. بالإضافة أن هم كمان عايزين ياخدوا السيرفر الخاص بالإذاعة عن طريقهم هم، لا يمر على القمر الصناعي المصري ولا يمر على شركة CNE، وهو ما يرفضه اتحاد الإذاعة والتلفزيون، لأن ده مخالف لكل العقود المطروحة بينهم وبين القنوات الفضائية اللي بتوزع CNE كروتها في مصر، وهي المسؤولة عن فتح هذه الكروت. لكن الجزيرة تريد كل شيء بالنسبة لها، هي التي تكون مسؤولة الأول والأخير. طيب عشان بس نتكلم بالبلدي، الناس ما بتفهمش يعني ايه CNE والسيرفر والريسيفر والحاجات دي، نفهم الناس بالراحة. يعني ايه الجزيرة عايزة توزع من نفسها 300,000 كارت؟ يعني
يعني يا فندم انا دلوقتي عايز اشترك في الجزيره، بروح للCNE الشركه المصريه للاقمار الصناعيه. جميل جدا. اشترك معاها واديها الفلوس وهي تفتح لي الكارت. حلو قوي. الجزيره ترفض هذا المبدا. بتقول ان هي عايزه تطرح الكروت من نفسها، يعني اروح للجزيره سواء عن طريق مكتب في القاهره او عن طريق مكتب توزيع هي تكون مسؤوله عنه واشتري منها وهي اللي تفتح لي الكارت او ما تفتحليش. وده مستحيل يحصل. وده مستحيل يحصل لانه مخالف للعقود تماما، ومخالف لعمل الشركه المصريه للاقمار الصناعيه. وبالتالي هي عايزه تتصرف بنفسها في مصر. زي ما حضرتك قلت كده ان هي هتزيع على 9 و10. فبالتالي افتح لك ما افتحلكش، يبقى الحريه والقرار بتاعي انا وليس بالجانب المصري، وده مخالف تماما. دي قناه الجزيره. وهم عندهم يعني هم عندهم ازمه بيتفاوضوا من امبارح على هذا المبدا ان احنا لا احنا نطرح، وطبعا الجانب المصري لن يسمح بهذا. فده من ضمن ادوات التعنت. ثانيا السيلفر، بمعنى ان انا اما اجي ازيح حاجه بزيحها عن طريق شركه الCNE. هو عايز ينفصل تماما عن الCNE، يعني عايز بمعنى صح يصنع اعلام داخل مصر هو يتصرف فيه زي ما هو عايز، وده مخالف تماما ولن تقبل به سواء وزاره الاعلام او اتحاد الاذاعه والتلفزيون. لابد ان يلتزموا بالعقود الموقعه ما بين الCNE. لا، اذا كانوا عايزين يعملوا دوله داخل الدوله دي حاجه ثانيه. يعني هم لو متصورين ان هم اللي هيديروا الحياه. يعني انا دائما بحترم العقود. هم عندهم عقد وعندهم حقوق وخلاص، محدش يقدر يتكلم. ابدا، دي حقوقهم. لكن احنا عندنا حقوق وعندنا عقود اللي هي الCNE اللي تابعه لوزاره الاعلام المصريه في النهايه. ولا انا بتكلم غلط؟ ده صح كده. بس يبقى كده انا بحترم عقودك، وانت ما رضيتش تبيعني انت حر. لكن هتيجي تشتغل هنا، تفتح انت المحلات هنا زي الاخ لو ده واي حاجه عملته الخارجيه النهارده قال ده غير مرغوب ما يدخلش مصر، يعمل فيها بطل قومي ده يغور في 60 داهيه. فاللي عايز اقوله انه الجزيره حقهم ان هم يذيعوا زي ما هم عايزين. لكن انا بكره ان شاء الله هقول للساده المشاهدين، ويمكن النهارده بس بكره، ازاي تتفرجوا على بطوله الامم الافريقيه والقنوات، وتفتحوها ازاي وتتفرجوا ازاي. واذا كان التعليق بالفرنساوي انا هعمل لهم خدمه، ممكن اعلق لهم تعليق برايفت، يعني مفيش مشكله يا طارق. فانا بكره انا بوعد كل الساده المشاهدين بكره بامر الله سبحانه وتعالى هقول لكم كيف تشاهدون بطوله الامم الافريقيه وعلى القهاوي ومن خلال الوصلات كمان اهو هيتفرجوا ازاي بعيدا عن قناه الجزيره. يعني اذا ما توصلوش النهارده الى حل عشان الناس تشتري من خلال النافذه الرسميه وهي الجهه المسؤوله عن التعاقدات، وزاره الاعلام المصريه او الCNE او الشركه اظن مصريه الاتصالات زي ما انت قلت، مش عارف اسمها ايه، ولا الاقمار الصناعيه. اذا ما كانش كده بكره يا جماعه هنقول لحضراتكم الخطوات بالظبط. معانا سعيد عبقري في الحاجات دي هيقول لكم 1 2 3 4 ازاي تجيب الTV 5 اللي هي القناه ال5 الفرنسيه، وازاي تجيب القمر الصناعي الاوروبي، وازاي تحول وازاي تظبط. هنشتغل في دي ونقعد هنا كده ان شاء الله نشتغل صناعيه مع بعض احنا الاثنين. بس في الاخر يبقوا يشوفونا ب10 صاغ ولا ربع جنيه ولا اي حاجه، ما عندناش مشكله. خليكم بقى انتوا في تعنتكم، افتحوا في الخليج هناك، افتحوا في اي حته هناك، افتحوا في اسرائيل، مفيش مشكله خالص. في مكاتب جميله جدا موجوده في اسرائيل بتذيع ومية مية وزي الفل، ما عندناش ادنى مشكله. افتحوا براحتكم. لكن احنا ان شاء الله هنتفرج على البطوله الافريقيه وهنتفرج على منتخبنا الوطني باذن الله. شكرا جزيلا